اليوم جمعت نسوان المنطقة حتى اسوي قرعة غسل المواعين. بما انه طاح حظي وحظ بناتكن بغسل المواعين، اليوم كل وحدة بيكن راح تغسل مواعين الحضور لعدد معين من الايام تحدد هاي القرعة. متفقين؟ متفقين. واكو محظوظة ما راح تغسل ولا ماعون طول الشهر، وفوقها هدية قلاية هوائية من مايديا. بس اهم شي ماكو غش. لا، على بختك وبتوفيق، الغش عندك وعند بناتك. نبدي ويا ام كمال. ام كمال راح تغسل 10 ايام فقط. لا، في الوزارة فقرات. مبروك ام كمال. على شنو بنت الهمج؟ ام علاء، ام علاء اسبوع واحد فقط. حرامات والله. على شنو حرامات الجايفه؟ هو غير علاء راح يغسلهن. وهسه ام تقي، ام تقي. وين الله والقلايه؟ شو له هواي عليك الخايسه. الف مبروك ام تقي، 3 ايام فقط. هي لو ما المصداقيه. وهسه بقى عندنا امي وام توفيق، واحدة منهم حظها بالعلالي والثانية راح تطين عيشتها، ونسحب على اسم ام توفيق. ابدي بي، لا اتبرى منك. ونسحب على اسم امي ونقول غسل مواعين الحضور ل10 ايام فقط. هلا بالقلاية. لا، عيديها، صار خطا، عيديها. ها لا بديعة. لا بديعة، لا لا، قومي خذيها قومي. انا بعد اسقل لا على ابها.